السلام عليكم، كل سنه وانت طيب يا كوتش. رمضان كريم عليك. والنهارده الحلقه الثالثه قصه وفزوره عن اسطوره. اتمنى الحلقتين اللي فاتوا يبقوا عجبوك وقدرت اقدم لك حاجه مختلفه، وبعتذر لو في اي حاجه من القصه طلعت عليها حاجه، ده الكوبي رايت مش بايدي والله، وشغال ان شاء الله ان انا اظبط الكلام ده كله. فدلوقتي هسيبك مع الشرح عشان تعرف الدنيا ماشيه ازاي، ولما ترجع لي هقول لك الفزوره. وبص يا كوتش عشان ما تتوهش مني، احنا في الاول هنبدا بفزوره تبقى نبذه سريعه عن اللاعب اللي احنا هنتكلم عنه، زي مثلا لعب في ريال مدريد ومانشستر يونايتد، معاه 5 دوري ابطال اوروبا بس ما كسبش كاس العالم، وحاليا بيلعب في السعوديه وهو الهداف التاريخي لكره القدم. يبقى مين بالظبط كده؟ ليونيل ميسي. واول بقى لما اظهر لك هوايه اللاعب اللي انت تبقى اصلا عرفته قبلها بكام ثانيه، هنبدا نحكي قصته مع عالم كره القدم. شفت الدنيا سهله وبسيطه ازاي يا عم؟ فبقى ما تنساش اللايك والاشتراك وانك تفعل الجرس وتعمل شير وتكتب لي كومنت عايز مين اللاعب في الحلقه الجايه. وتعال نخش على اول حكايه معانا النهارده، وافتكر ان انا مش هقول لك اسم ولسه هقول لك فزوره. اتمنى تبقى فهمت حاجه من المونتاج الجميل اللي عامله ده، بس ان شاء الله تكون فهمت. فيلا بينا نبدا حلقتنا عشان نعرف قصتنا النهارده هتدور على مين. بس لازم نبدا الاول بالفزوره، والفزوره اللي بتقول اللاعب اللي معانا ده اتعرف واتشهر وهو بيلعب بره الدوريات الخمسه الكبرى، وقدر يكسر رقم قياسي في بطوله اليوروبا ليج محدش عارف يكسره لحد دلوقتي، وقدر يسجل هاتريك في بطل دوري ابطال اوروبا في السوبر الاوروبي، ولعب لانديه زي اتلتيكو مدريد وتشيلسي وموناكو ومانشستر يونايتد. بس الانفجار في مسيرته بدا من عند فريق بورتو، لكن اصابه واحده بس غيرت مسيرته تماما، حولته من لاعب اسطوره للاعب محدش عارف هو بيلعب فين دلوقتي. وبطل قصتنا النهارده لو عرفت هو مين قول لي في الكومنتات، هو النمر الكولومبي راداميل فالكاو. فالكاو اللي اتولد سنه 1986 في كولومبيا، وبسبب ان ابوه كان لاعب كره قدم كان بيلعب في انديه كولومبيا وفنزويلا، ده سهل له الدنيا من بدري قوي ان هو يخش عالم كره القدم. والغريب في قصه فالكاو لسه ما بداتش اصلا، الا اول ظهور احترافي ليه كان عنده وقتها 13 سنه بس، في فريق والله ما عارف اقول اسمه، كان بيلعب في الدوري الكولومبي الدرجه الثانيه وقتها، وكان واضح على فالكاو من اول لمسه اللي هو مهاجم مختلف، تمركز ممتاز بقى وقوه بدنيه، احساس عالي بالمرمى. بس وقتها كولومبيا ما كانش انسب مكان فالكاو ينمي فيه الموهبه اللي عنده، فكان لازم يروح مكان اكبر ودوري اقوى يقدر يظهر فيه موهبته، وده اللي عمله وهو عنده 15 سنه لما قرر يسيب كولومبيا ويروح ينضم لاكاديميه ريفر بليت الارجنتيني وهو عنده 15 سنه وقتها، وحرفيا بيكسر الدنيا في جميع مراحل الناشئين في ريفر بليت، ده اللي خلاه على طول يتصعد للفريق الاول وقتها ويلعب معاهم اول ماتش رسمي سنه 2005 وهو عنده 19 سنه. وفي اول ماتش لعبه قدر ان هو يسجل فيها هدفين، لا ومش بس كده، ده لعب كمان 7 ماتشات قدر يسجل فيهم 7 تجوان على التوالي، ودي بدايه بيحلم بيها اي لاعب كره قدم لسه متصعد من الناشئين وبيلعب اول 8 ماتشات مع الفريق الاول بيقدر يسجل 9 تجوان. بس كل الكلام ده بينتهي في نوفمبر 2005 لما يجي لراميل فالكاو وقتها قطع في الرباط الصليبي وينهي على كل احلامه. وفالكاو بيعمل عمليه رباط الصليبي وعنده 19 سنه، وبسبب ان هو كان مستعجل ان هو يرجع للملاعب على طول، الاصابه بتتجدد له تاني في يناير 2006، وده اللي خلاه يغيب لاخر الموسم. فتخيل لاعب لسه بيشق طريقه ما لعبش بس الا 8 ماتشات مع فريقه جاب فيهم 9 تجوان، بيجيله اصابتين ورا بعض في قطع في الرباط الصليبي. لو كان اي لاعب تاني كانت مسيرته هتنتهي من قبل ما يبدا، بس فالكاو ما بيستسلمش للصليبي وبيقرر ان هو يشتغل على نفسه وبيرجع من الصليبي في اواخر سنه 2006، وبيلعب مع ريفر بليت وقتها 11 ماتش بيقدر يسجل 7 اهداف، وده معدل جبار للاعب لسه راجع من 2 صليبي. وفضل ماشي مع ريفر بليت بنفس المعدل التهديفي ده لحد ما انديه اوروبا تبدا تحط السبوت عليه، ويقدر فريق بورتو في سنه 2009 يخطف سحب ال 23 سنه من ريفر بليت. وفريق بورتو وقتها كان بيراهن على الموهبه اللي كانت مدفونه في الدوري الارجنتيني، قال لك انا هديله كل سبل النجاح في دوري اسرع وفي دوري ريتمه اكبر في مساحات هيلاقيها اكتر، وده اللي ممكن يخلي اللاعب ينفجر. والصفقه دي تمت وقتها 5 مليون يورو بس. وفي اول موسم لفالكاو موسم 2009 2010 بيثبت لاداره بورتو ان هم كانوا صح لما راحوا جابوه من الدوري الارجنتيني، وبيلعب معاهم وقتها 42 ماتش في كل البطولات، بيسجل وقتها 34 جون. بس ده كان مجرد تسخين بس اللي النمر الكولومبي هيعمله في الموسم اللي بعده وهو موسم 2010 2011. والموسم ده مش بس فالكاو انفجر، لو في كلمه اكبر من كده هقولها لك والله، لان الموسم ده فالكاو خد كل حاجه ممكنه مع فريق بورتو، خد معاهم الدوري من غير ما يخسروا ولا ماتش، وخد معاهم كمان كاس، وخد معاهم السوبر. بس تفتكر فالكاو هيكتفي بس بالبطولات المحليه دي؟ لا طبعا، وقتها كان فريق بورتو بيلعب في الدوري الاوروبي، وحرفيا فالكاو بيكسر الدوري الاوروبي وبيقدر في 11 ماتش في البطوله يسجل 17 جون، وده رقم قياسي في البطوله لسه ما اتكسرش لحد وقتنا هذا. وينهي الموسم وقتها مع فريق بورتو بتسجيله 46 جون في 48 ماتش. وزي ما كان متوقع مهاجم بالمواصفات دي ما كانش هيكمل في فريق زي بورتو. فعلا في صيف 2011 يقرر اتلتيكو مدريد يدفع 40 مليون في صاحب ال 27 سنه وقتها ويضمه للفريق. وفالكاو ما خدش وقت عشان يتاقلم مع اتلتيكو مدريد وكل الكلام ده، ودخل سخن على طول وقدر
وقدر يخلص الموسم الاول مع اتلتيكو مدريد في الدوري بتسجيله 24 جون، ويبقى ثالث هدافين الدوري بعد رونالدو وميسي، ويخلي اتلتيكو مدريد وقتها ياخد المركز الثالث في الدوري الاسباني. بس تفتكر فالكاو هيخلصها على كده من غير بطوله؟ لا طبعا. فاكر بطوله الدوري الاوروبي اللي لسه كان واخدها مع بورتو السنه اللي فاتت وعامل فيها رقم قياسي لما جاب فيها 17 جون؟ اهو اتلتيكو مدريد كان بيلعب في الموسم ده بطوله الدوري الاوروبي، وقدر فالكاو وقتها يسجل 12 جون في 12 مباراه، منهم هاتريك قدام فريق اتلتيكو بلباو في نهائي البطوله، خلى اتلتيكو مدريد يكسب البطوله، وفالكاو بياخد البطوله للمره الثانيه على التوالي، بياخد هداف البطوله السنه الثانيه على التوالي، ودخل وقتها على السوبر الاوروبي قدام بطل اوروبا وقتها فريق تشيلسي، اداهم هاتريك مستريح وخد منهم بطوله السوبر. وبكده اول موسم بس للنمر الكلوب مع اتلتيكو مدريد ثالث هدافين الدوري الاسباني، هداف اليوروبا ليج وبطل اليوروبا ليج، وكمان بطل السوبر الاوروبي، كل ده اول موسم مع اتلتيكو مدريد. وفالكاو اللي اثبت للعالم اللي هو بقى مهاجم سفاح حرفيا قدام الجون، وممكن يبقى احسن مهاجم موجود في العالم، الراجل اللي كانت اي عرضيه بتتلعب بنسبه 90% هي الكوره في الشبكه. ويدخل الموسم الثاني مع اتلتيكو مدريد وهو موسم 2012 2013، ويا دوبك بس بيجيب 35 جون من 45 ماتش، وال 35 جون دول ما عرفوش يجيبوا اي بطوله لاتلتيكو مدريد وقتها في الموسم ده، عشان في نهايه الموسم كل انديه اوروبا حرفيا فتحت بابها لرودوميل فالكاو، مانشستر يونايتد وتشيلسي وبرشلونه وباريس سان جيرمان وبايرن ميونخ ويوفنتوس واس ميلان، كل نادي يقول له انا عايزك ومحتاجك عندي، بس يقرر رودوميل فالكاو في وقتها ياخد اغبى قرار في حياته ويرفض كل الانديه دي، ويقرر يمشي ولا الفلوس ويروح فريق موناكو في الدوري الفرنسي وقتها بصفقه وصلت ل 60 مليون يورو. وفي اول نص موسم مع فريق موناكو في الدوري الفرنسي اللي هو على الورق وقتها كان اضعف من الدوري البرتغالي والدوري الاسباني، قدر بس في 17 ماتش يسجل 9 اجوان. وزمانك دلوقتي قاعد بتسال في سرك هو ليه لعب نص موسم بس؟ فانا جاي اجاوبك واقول لك اللي في يناير سنه 2014 رودوميل فالكاو بيجيله الرباط الصليبي للمره الثالثه، بس المره دي الثالثه ثابته، رودوميل فالكاو بيروح مع الصليبي وما بيرجعش، حاجه كده زي عمرو جمال في النادي الاهلي. ولما عمل عمليه وتعافى ورجع من الصليبي قرر فريق موناكو يخلص على فالكاو خالص، راجل لسه راجع من صليبي ولسه بيتجهز عايز يمسك فورمه في الدوري الفرنسي، بس يقرر موناكو وقتها يوديه للدوري الانجليزي اقوى دوري في العالم وقتها، ومش بس كده ده بيوديه فريق مانشستر يونايتد اللي ما كانش شايف قدامه وقتها، والحصيله في الاخر بيلعب معاهم 20 ماتش بيسجل 4 اهداف بس، وبيرجع تاني لفريق موناكو سنه 2015. عشان اول ما بيرجع بس موناكو كده بياخد اول طياره متجهه لندن وتحديدا في مدينه تشيلسي عشان يروح اعاره موسم 2015، وبرده فالكاو مش شايف قدامه، بيلعب مع تشيلسي 10 ماتشات بيسجل جون واحد بس، وبيرجع تاني لفريق موناكو سنه 2016. وفي الاعارتين اللي كان موناكو موديهم لرودوميل فالكاو اذا كان في مانشستر يونايتد او تشيلسي كان سايب لهم بند في العقد بيقول لهم لو حابين تشيلوا ب 20 مليون انا ما عنديش اي مشكله، بس الفرقتين وقتها قالوا له يا باشا اللاعب عندك اهو، ولا 20 مليون ولا 10 مليون. بس تفتكر بقى ان دي نهايه فالكاو؟ الراجل اول موسم مع موناكو رباط صليبي وما جابش الا 9 اجوان، موسم مع مانشستر يونايتد ما عملش حاجه، موسم مع تشيلسي ما عملش حاجه، فرجع تاني لفريق موناكو موسم 2016، والمفروض بقى لفريق موناكو اما يوديه اعاره او يفسخ عقده، بس اللي حصل كان عكس كده تماما، وفالكاو اخيرا بيشتغل مع فريق موناكو، ووقتها بينفجر فالكاو وبيقدر يسجل 24 جون في الدوري الفرنسي ويخلي فريق موناكو ياخد الدوري الفرنسي لاول مره من 17 سنه. ومش بس كده ده كمان في ربع نهائي دوري ابطال اوروبا بيقدر يشيل الفريق ويكسب بيهم مانشستر سيتي لما جاب جون لوب ولا اروع في مانشستر سيتي وقتها، والماتش ده تقريبا لو انا فاكر خلص 4-4 و5-4، ووقتها فريق موناكو بيخرج السيتي وبيوصل لنص نهائي دوري ابطال اوروبا. وقتها كان جيل موناكو ده جيل تاريخي، عندك فابينيو برناردو سيلفا وكيليان امبابي، بس للاسف كل ده ما عرفش يعمل حاجه في نص نهائي دوري ابطال اوروبا قدام فريق ريال مدريد، وبيودع موناكو فالكاو البطوله من نص النهائي، وتبقى المحصله في الاخر خد الدوري الفرنسي ووصل نص نهائي مع فريق موناكو، وهو ده فالكاو اللي موناكو راح دفع فيه 60 مليون يورو. وفي الموسم اللي بعده بيعمل اقوى موسم ليه مع فريق موناكو تهديفيا، وبيسجل معاهم في كل البطولات 28 جون، بس 28 جون دول ما جابولوش اي حاجه، وخلاه في الاخر يجي كوصيف للدوري الفرنسي، وكمان في دوري ابطال اوروبا بيودع من دور ال 16. وفي الموسم اللي بعده هو موسم 2018 كان هو المنقذ بالنسبه لموناكو، الفريق اللي مشي من عنده كل نجوم وقتها برناردو سيلفا وفابينيو ومبابي وكل النجوم، ما سابوش بس لرودوميل فالكاو، ووقتها فالكاو كان المنقذ الاول لفريق موناكو لما سجل 18 جون في الدوري، خلى فريق موناكو يهرب من الهبوط ويقعد في الدوري الفرنسي ويسيب ذكرى حلوه لجماهير موناكو قبل ما يمشي، وهو اللي هو نقذهم من الهبوط. بس يجي السؤال هنا بقى، هل القيمه اللي اتدفعت في فالكاو 60 مليون يورو قدر بال 60 مليون يورو دول يدي لموناكو اي حاجه؟ هو خد معاهم الدوري بعد غياب 17 سنه، وصلهم
وصلهم نص نهائي دوري ابطال اوروبا، وكمان قدر ينقذهم من الهبوط. فانا شايف ان 60 مليون على الانجازات دي كلها في فريق زي موناكو، رودوميل فالكاو وعمل اللي عليه بزياده، ويقرر في موسم 2018 ينهي رحلته في الدوري الفرنسي وياخد بعضه ويطلع على الدوري التركي سنه 2019. وفي سنتين في الدوري التركي وهو عنده وقتها 33 سنه، في اول موسم لعب بس 15 ماتش بسبب الاصابات قدر يسجل 9 اهداف، وفي الموسم الثاني لعب بس 8 ماتشات قدر يسجل جون واحد. ووقتها بيقرر جالاتا سراي يفسخ عقد صاحب ال 35 سنه وقتها رودوميل فالكاو، عشان وقتها يقرر فالكاو وعنده 35 سنه ياخد تحدي جديد في مسيرته، وقال لك انا هرجع للدوري اللي تألقت فيه وهو الدوري الاسباني من بوابه فريق رايو فايكانو، وممكن تبقى دي الخطوه اللي انهي بيها مسيرتي بشكل يحترم. وفي اول موسم مع رايو فايكانو في الدوري الاسباني قدر يلعب معاه ايه يا عم البكيا، ايه يا عم البكيا مش وقتك. وفي الموسم الاول مع رايو فايكانو قدر بس يلعب معاهم 23 ماتش منهم 10 كاساسي ويسجل 8 تجوان. بس في الموسم الثاني بقى بيلعب معاهم طول الموسم 3 ماتشات بس بيسجل جون واحد بسبب الاصابات اللي خلاص خلصت عليه. ووقتها فالكاو بيختفي من على الساحه تماما وكله قال لك ان هو اعتزل. بس بالصدفه وانا بقلب لقيت بوست قدامي بيقول ان رودوميل فالكاو لسه بيلعب لحد دلوقتي في الدوري الكولومبي في فريق والله ما عارف اقول اسمه قدامك هنا، ولعب معاهم السيزون ده 10 ماتشات سجل بس جونين معاهم. اما بالنسبه للمسيره الدوليه فهو لعب مع منتخب كولومبيا 104 ماتش قدر انه يسجل 38 جون وهو الهداف التاريخي لمنتخب كولومبيا. بس للاسف هو لعب معاهم كاس عام 2014 ولا 18 وما خدش اي بطوله مع منتخب كولومبيا. وبقينا بس على بعد شهور وهنسمع خبر اعتزال النمر الكولومبي رودوميل فالكاو اللي لعب في مسيرته فوق ال 600 ماتش مع الانديه، قدر يسجل 350 جون وقدر ياخد القاب زي 2 دوري اوروبي ودوري فرنسي ودوري برتغالي سوبر اوروبي، وواخد الحذاء الذهبي للدوري الاوروبي مرتين. فكانت ممكن قصه رودوميل فالكاو دي تختلف 180 درجه لو ما كانش خد القرار اللي خده سنه 2014 ومضى وقتها لفريق موناكو وكان راح اي فريق تاني. كان ممكن نشوف رودوميل فالكاو واحد من احسن المهاجمين اللي جم في تاريخ الكوره ومعاه القاب اكبر من دي بكتير، بس قرار واحد خده جاله صليبي انتهى رودوميل فالكاو. ودي كانت نهايه قصتنا النهارده، قصه النمر الكولومبي رودوميل فالكاو. فقول لي رايك في القصه في الكومنتات، ولو ما شفتش القصص اللي فاتت روح شوفهم، وقول لي الحلقه الجايه عايزين القصه عن مين ومين اسطورتك المفضله. وكل سنه وانتم طيبين والسلام عليكم.